يا سحب الشيوخ وسحبتك الزبيب. واحد من المتحدي سادة في الفن ما يشبهك في الزين اخي احمد وهبي. ورحتي خسارة ترمي عليها وحزن من نحسك بالشين من نحسك بالشين بكلام بلا والهوايل ودي واجبي. حيرتي كذا مقم حتى احمد صابر حتى احمد صابر في مرضى بك تنغلبي عشان تغطية شابة غام كمسين غام مهرم. انا غادي خاطر داك الدين انا غادي خاطر داك الدين وشي غا من الكهف ربي يصبرها شي غا من الكهف توعد بخدين. الهواي جاو الحشوش من شي خلاوني نرجم نبكي من قلب حزين من شي خت الذهب اللي ملكوها هاد الزين وكان يشوفوه العيارين ما يصوموش حاجة من قيمتها اللي ونهار بيها مسهولين ربعين يوم كامل هاتوا الحق في خدمتها. بهاد المناسبة تحية لأخ صبيح ونهدي قصيدة ثانية الهواري كان قال لي قصيدة المولودية العراق دون شوية لونفيون قصيدة المولودية العراق المولودية راهي ولات راها تفرح كيما بكري قولوها هي جات بايع ولاد الحمري هذا فوق وين طرات فكرني في السبعينات حطوا في النيات عام صبيح هادي ليك هادي ليا ياك حمله واش حد يعجبو قبيله كبرهم ولا كبو صحابو والحمامه وزيوني مزاحي الحياه إلا باغي تجيك تعرف الحاسب ديال الهواري ماهوش يدالف بحسي راه شايف هاتك اشنو خايفه من غايه والتحيه لكم ومن بعد كل عام وانتم بخير.